لقيت اسمها ولاء يوسف حسن أسعد، عمرها 15 سنوات. هي عندها عيب خلقي، تشوهات خلقيا منذ الولادة. يعني هذه كانت يعني في البطن، يعني صارت عندها تشوهات في جميع أطراف جسمها، أطراف جسمها. تمام. لقيت احنا رحنا عالجناها في داخل إسرائيل، بس اليهود رفضوا. لقيت بطل ممنوع نخش إسرائيل، ممنوع. رفض أمني صار علينا. فيش عندنا في غزة فيش اهتمام في الحالة. علاجها وقف علاجها. عندها عوج في ايديها، عندها عصب بتمسكش في ايديها، اي شيء بتمسكوش يعني. وعندها يعني لما تقعد على الكرسي ما بتقعد بتقومش، لما تقعد على الارض يعني بتقومش تقف لحالها، لازم احنا نقومها. عندها عوج في جريها. عملنا احنا عملنا عمليه لحوضها. احنا نشدت رئيس الوزراء الباكستاني بعلاج ابنتي، بعلاج بنتي عندهم في باكستان، عشان هذا بيكلفني، ما بقدرش انا اساعد اعالجها حسابي الخاص. باكستان يعني احنا بعدينا على مستشفى في باكستان وافقت على، يعني في مستشفى وافقت عليها، هي لها اجراءات عمليات يعني، وافقت يعالجوها. انت عارف يعني هذا دولة باكستان، يعني انت عارف قريبة إلنا يعني، وبلد مسلمة، ويعني بيحب الفلسطينيين، وموجود علاجها موجود عندهم يعني، موجود علاج بنتي في باكستان. وانا نشدت يعني رئيس الوزراء بده يساعدني في موضوع علاج بنتي. انا بناشد رئيس الوزراء الباكستاني بعلاج ابنتي في باكستان. هاي اكثر حاجة عندنا يعني. انا بناشده بعلاج، يعني الطفلة هذه الطفلة بريئة، يعني هذه الطفلة، يعني حرام تضل هيك.